طبعا اني من الناس اللي يحب هاي الاكلة بس بالشتاء، ما اكلها بالصيف، فقلت يلا اسويها قبل لا يجي الصيف. اول شي طلعت هذا الكائن اللطيف والصغير من المطبخ، عباله اكل فاجي يشمشم، يلا برا. طبعا هنا اول شي سويته حفرت الباذنجان والشجر، قشرته ويا الحفر. ورا ما حفرتهم سويت الحشوة اللي هي كوبين من التمن، كيلو لحم شرح، عندي بصلاية واحدة ثرمتها، وعندي نعناع وبقايا الشجر، وضفت همينة خاشوقتين أو ملعقتين طعام معجون طماطة. بالنسبة للبهارات، بهارات المحاشي والملح والحامض الليمون اللي هو اللمندوزي والكركم والكاري، هاي البهارات مال المحاشي. بعد ما سويت الحشوة حشيتهم وخليت الجدرية مالتي على النار، بس نشف المي مالتها. ضفت الحشوة اللي بقت، قبغتها بالماعون وبعدين ضفت مي بس غلى، خلينا الصوص اللي هو معجون طماطة وملح وحامض الليمون اللمندوزي. ليش اكلها بس بالشتاء؟ لانه احسها شتوية ودافية، ما تنأكل بالصيف الحار.